هاد اللي قال لك باللي ليبيا مليحه ما كذبش عليك صاحبي. ليبيا مليحه، و l'avantage اللي في ليبيا c'est que الشعب الليبي يبغينا لواحد الدرجه ما تصورهاش صاحبي. الليبي كي تقول له جزائري يحترمك ويقدرك ويرفدك ويعاونك. وشوف في ليبيا ما تطيحش بيك صاحبي، impossible باش تطيح بيك في ليبيا. الشعب الليبي ما شاء الله والله يبارك والله يسترها ان شاء الله، وان شاء الله يعاودوا يعمروا البلاد تاعهم كما كانت وما خير. والخدمه كاينه في ليبيا، خدمه تخدم في ليبيا صاحبي، surtout اللي عندها الحرف كيما maçon، كيما électricien، كيما peintre بنتر، كيما plombier، كيما mécanicien، هادو يخدموا في ليبيا صاحبي. والعمله تاعهم طالعه على العمله تاعنا، هي fois 4، راك فاهمني ولا لا؟ سما 1 دينار ليبي 40 دينار، 1 دينار ليبي يساوي 40 دينار بالدراهم تاعنا. سما هما دراهمهم ودراهم الامارات presque كيف كيف صاحبي، ما كاش différence بيناتهم. وربي يسهل الجميع، وكل واحد ربي وين راه كاتب له رزقه. ليبيا صاحبي غادي تهود الواد سوف، من الواد سوف تلقى تما طاكسيات يدوك حتى ليبيا ب 500 الف صاحبي. وروح شوفوا سي صاحبي، ما كان تبقى تسمع للناس وما على باليش. تا روح شوف، الا ما لقيت شي، الا ما ساعدتك شي، نويها باللي زياره، نويها باللي كنت touriste، حوس وعاود ولي وصافي صاحبي. C'est bon خويا. المهم تحياتي للشعب الليبي، هذا حق.